شهد قطاع الصحة العمومية مشكلا في التشغيل، وبالتحديد لدى أصحاب شهادة مساعد الصحة، وقد واكبنا اعتصامهم أمام الإدارة الجهوية للصحة العمومية بقفصة. خالد بالقاسم، عامل formation aide-soignant. كيما اصحابي الكل جينا اليوم كيما جينا قبل، جينا عملنا 9 شهور، عملنا اعتصام متحضرين، ما عملنا حتى فوضى. كما قالت تحكي توا زميلتي، لو كان كسرنا وحرقنا راهم سمعونا. لمن يسمعنا؟ سيد المدير الجهوي حكى لي انا، قال لي franchement، نحكي معاه، قال je suis pas un directeur régional، je suis inspecteur، je suis parachuté، je suis avec vous. انا معاكم، راني ما عندي حتى داخل، ما يهمني حتى في شيء. يا ودي مش طالبين le recrutement، ولا عارفين وزارة الصحة مش باش تقدر تركريتينا، عارفين الوضعية نتاع البلاد، نعرفوا الوضعية كلها. لا لي شيء الا recrutement يسرعوا فيه شوي. 170 واحد، ما عادش شوف الليستة من غادي وينهم، 2008 مدخلين فيهم 34 واحد. برهان سباوي، عامل formation aide-soignant. كيف اصحاب اليوم جينا لهنا الاعتصام، ماناش فاهمين حتى شيء، ماناش دارين على رواحنا وين باش يوصلوا بينا جماعة تو. سيد مدير جهوي وين نجوا لهنا الادارة باش نحكوا معاه ما نلقوشي، مرة في تونس مرة مع الوالي. الوضعية نتاعنا احنا دخلنا نخدموا 9 شهور ب 120 دينار. احنا ماناش طالبين حتى شيء، طالبين انهم يسرعونا في ال recrutement. ابدو ثم شكون يستنى عنده 3 سنين واكثر، وحنا اكثر من 1000 واحد، ومازال توا جماعة ال privé تو باش يخرجوا لك زيد deux promotions اخرين باش يزيدوا على 1200 هذاما، وماناش فاهمين حتى شيء في قفصه هذاما. مبدئيا حسنونا الوضعية وازربونا شوي في recrutement، وهذا كيش نطلبوا منكم. مال جلولي، قارية aide-soignant 2008، عندي 4 سنين متخرج، 120 دينار، 120 دينار ما تعمل حتى شيء. عندنا des cas sociaux تعبة برشا، نحبوهم يدخلوا. أربع دورات توا متخرجين، ما دخلوا منا حتى حد، دخلوا منا 30 واحد هكا هو. الوزارة عندها مشكلة نتاع des aides-soignants، عارفين انها مش باش تقدر انها تحلها كل، عندها مشكلة صارت من عهد القديم، هذيك مشكلة كبيرة نتاع les aides-soignants، انها كثر كثر ال nombre، كثر كل شيء، مش تقدر. اما شنو احنا نطالبوا؟ بشوي بشوي واللي هكا انا نحسن لهم الوضعية. عندنا برشا حلول، احنا عندنا برشا مقترحات نقترحوهم على الوزارة، كيف مثلا انهم يعملونا des détachements في الوزارات الاخرى. عندنا 273 مؤسسة تربوية في قفصة لهنا، معناها فيها des infirmeries كيما الليسيات وكيما les facs وكيما الجامعات والمبيتات الجامعيه، فيهم des infirmeries قادر انه aide-soignant والا deux aides-soignants يخدموا 273 مؤسسة تربوية. عندنا حلول اخرى، عندنا برشا برشا حلول. نجم مثلا من الحلول انك يا خويا مادام عندك nombre كبير نتاع des aides-soignants، عاود افتح مدرسه الممرضين وشوف شكون مثلا يحب يمشي يكمل قرايته باش يكمل عام اخر ويخرج يكمل معنا infirmier. هنا نقص لك من les aides-soignants وشد ال rang تاعهم مع les infirmiers. عندك حلول برشا، راه عندنا الحلول. شوف لنا يا خويا des contrats، خرجنا، ما دام انك ماكش قادر تخدمنا في بلادنا خرجنا، شوف لنا حلول برا، شوف لنا. المهم وقت اللي نمشوا لليبيا تعود عندنا contrat مضمون ضمناتها الدوله، مش نمشي انا هكاك ينجم ما يخلصنيش انا الليبي والا القطري والا الفرنسي، ما نجموش يقولوا لي ما نخلصوكش وياكلوا لي حق. انت راك انت تشوف لي حل، دبر لي كونتراتوات، شوف لي المدرسه، شوف لي هذوما les détachements في الوزارات، المعامل، الشركات الكبار كما ال CPG و l'ICG، الستاغ، الصوناد، التليكوم. ورغم تسجيل حضورهم ومشاركتهم في هذا الاعتصام، تبقى أمالهم معلقة على أمل أن يتم انتدابهم، ولكن عليهم الآن القبول بالحل الموجود والمتمثل في تجديد العقود، فهل تتحقق الوعود؟